الفقير والاب الغني اللي هو كان بابا، وصديق بابا. بابا كان رجل فقير ولكنه كان شخص عنده قدرات وذكي ومجتهد في شغله. والشخص التاني اللي هو صديق والده اللي هو شخص محدود القدرات، ولكن هو قدر ان هو يجمع ثروة بسبب الفرق في التفكير. روبرت بيقول هنا ان مشكلة الناس مع الفلوس او معاناتهم ان هما بيتعلموا حاجات كتير قوي في المدارس، لكن ما بيتعلموش حاجة عن طبيعة المال، او ما بيتعلموش مادة اسمها المال. فبالتالي كل الناس بتبدأ تطبق ما وجدوا عليه آباءهم وأجدادهم، بمعنى ان كل واحد فينا بيكرر نفس تصرفات آبائه والده، يعني عن طريق ان هو بيشوفه بيتصرف ازاي مع فكرة الفلوس. يعني مثلا انه بيشتغل دايما علشان يحوش فلوس او عشان يحصل على المال علشان يصرفه في متطلبات الحياة او مصاريف الحياة. وبنفضل دايما في مكاننا لاننا بنشتغل من اجل الفلوس، مش بنخلي الفلوس هي